هيك مكنة هاي قطعة نادرة، واللي عنده هيك قطعة يدير باله عليها، لأنه قطعة انفقدت وما بقى صفت، قطعة أثرية. ما في إنسان ركبه سيء قولا واحدا، اللي بيركبوا بيكونوا غاوي وبيكونوا متقن على غرضه، حتى يعني شيلك إذا ما عنده موتور بتلاقي لبسه وأناقته غير.